السلام عليكم. صافا سيدنا بخير، صحتكم مزيان، الامور هانيه. عيدكم مبارك سعيد، باش ما تمنيش ان شاء الله الصحه والسلامه، والله يحل لنا هذا المرض هذا وترجع الحياه العاديه ان شاء الله. بالنسبه لهذا اللايف هذا ما كنتش اون فيت ما نهضروش على كورونا ولا شي حاجه، حيت هاد المواضيع هما اللي كاينين هاد الايامات هذا كلشي تيهضر على كورونا. ما نحاولوا نهضروا ما بعد كورونا، شنو تيتسنانا ما بعد كورونا. قبل منها نشوفوا ندير واحد الاناليز بعدا على لو سيكتور لو سيكتور اون جينيرال، شنو فيه، شنو اللي مازال، شنو اللي ناقصو، علاش، شنو اللي ناقصو دابا. آه ديزولي مشات ديالنا الكونيكسيون. نهضروا عليها بعدا على شنو ناقصو دابا حاليا، وشنو اللي كان ناقصو اصلا، شنو كان اللي كان ناقصو بزاف، ناقصو اللي ما خلاش لو سيكتور دو لوكاسيون دو فاتور يديفلوبا. نهضروا كان لوجيسيال عاوتاني اسويف اللي خاصهم نستعملو باش، ولا تي استراتيجي اسويف باش نخرجو من هاد المشاكل هذا. شنو الفرق ما بين اجونس تراديسيونيل و اجونس ديجيتاليزي. علاش لي اجونس دو لوكاسيون دو فواتور ما كاينينش في لي ماركت بليس بزاف بارابور لي زوتيل و لي زوبرج. شنو هما لي شانل ماناجر. شنو عاوتاني، فوالا. دونك نبداو بأول حاجة، نهضرو على واحد لو سي كيفاش كيفاش الناس ديال لي ريزيرفاسيون كيفاش كانوا خدامين شحال هادو، كيفاش كانوا الناس يستافدوا منهم قبل. دونك كما قلنا ديجا في الاول لي ريزيرفاسيون، يعني في لي ريزيرفاسيون شحال ديما كانت تديروا مع الميتي ناسيونال، سوا في لي زوتيل، سوا في لي كومباني ايريان، سوا لوكاسيون دو فواتور. كان سا باس باغ فاكس اول حاجه. يعني ملي تطيح مثلا في اجون دو فواياج، كانت واحد لا غولاسيون ما بين ديك الساعه في التسعينات، نهضروا على التسعينات، كانت اون بون غولاسيون ما بين اون اجونس دو فواياج والفورنيسور. الفورنيسور هو ملي تهضر لي فورنيسور هما لي اجون دو فواياج، هما لي اجون دو لوكاسيون دو فواتور، تهضروا على لي زوتيل، لي كومباني ايريان. كان الكليان سو بريزونت في لاجونس دو فواياج، تطلب منها لو سيرفيس، مثلا بغا يسافر، بغا اوتيل ولا شي حاجه، و لاجون دو فواياج في لا ريزيرفاسيون. ملي تدير لا ريزيرفاسيون ابري كانت لاجون دو فواياج كانت خاصها تصيفط باغ فاكس للفورنيسور، سواء نقولوا مثلا حنا لوكاسيون دو فواتور اولا اوتيل. فهاد هادشي علاش نتوما ملي تنشوفوا من في الكايت شارج ديالنا تلقاو عندنا دايما، عندنا تلقاو ديما عندنا سميتو الفاكس اوبليغاتوار، خاصنا فاكس في الخدمه. وحنا حنا ما كناش نفهموا علاش عندنا الفاكس، والفاكس ديباسي وباقي لنا الفاكس، حيت كانوا الشركات شحال هادي باش يديروا لا كومونيكاسيون بيناتهم كانوا تيخدموا. واخا سي يوسف دابا نحاول نغوت شويه. قلت لك كانوا دونك اذا الصوت ضعيف نبدلوه على هاد الطريقه، نبدلو الصوت. الثقافه ديال الاشاره والاستعمار. دابا تسمعوني مزيان؟ reprendre. جيسبر تكون تسمعوني بعدا في الاوديو. غادا دونك كلشي تيسمع ياك، دونك باش كنكملوا. دونك كما قلنا في الشركات، كما حنا ديما تنديرو كوبي كولي ديال لي سيستيم. كانوا شحال هادي كانوا دي سيستيم دو ريزيرفاسيون. هنا تنرجع، غادي نقول لكم رجعوا لي فيديو كاينين ديجا قدامين في يوتيوب ديال جي ال بوكين جي ال كار، رجعوا شوفوهم راه موجودين، تيشرحوا كيفاش بدات لي ريزيرفاسيون. شحال هادي كانوا دي لوجيسيال خاصك دير فيهم دوز منهم. مثلا خاص واحد لوجيسيال، مثلا اون اجون دو فواياج كان خاصها واحد لوجيسيال تتخدم فيه سميتو لي اماديوس. مثلا في اماديوس كانت تخدم فيه مثلا باش دير لي ريزيرفاسيون تاع اون اجون دو فواياج، تدخل اماديوس باش دير لا ريزيرفاسيون. هاد اماديوس شنو جامع فيه؟ جامعين فيه كاع لي فورنيسور دو توريزم. لي فورنيسور دو توريزم كاينين منهم لي اجونس دو لوكاسيون دو فواتور، لي كومباني ايريان، لي كومباني ايريان، لي زوتيل، هادو كاملين مجموعين تما، لي كروازير كلشي مجموع تمايا. دونك لاجون دو فواياج كانت تدخل تما في لي اماديوس وتدير لا ريزيرفاسيون ديالها، كلشي تدوز من تما وتدير لا ريزيرفاسيون ديالها. ابري خاصها تصيفطها باغ فاكس وتتوصل للكليان.
دونك بدات هكايا من مور هاد القضيه ديال الفاكس. جينا من بعد دازت الايميل، ومين داز الايميل بقينا تنخدمو بها من 2000 نقول من 2004 بدا الايميل خدامين به مزيان حتى ل 2010 2012. من 2010 2012 ولات لنا ديك الساعه كنا ولينا تنهضروا على النوفيل تكنولوجي اللي كانت معروفه بويب ويب 2.0. وهي شنو هي الفرق ما بين الويب 1.0 و 2.0. 1.0 ما كانش لانتيغياكسيون بين الناس، يعني لي سيستيم ما كانوش يخدموا بزاف. باغ كونت 2.0 كان ديك الساعه لانتيغياكسيون ما بين لي دو سيستيم. ولينا تنهضروا على النوفيل تكنولوجي اللي هي سميتها ام تو ام. في 2013 ولات لا نوفيل تكنولوجي ديال الساس ولا ديال لا كومونيكاسيون ماشين تو ماشين ام تو ام. دونك في هاد الحالات هذا اللي باقي تنشوف دابا تنقولوا باش نرجعوا للموضوع ديالنا هو ديال شنو هو علاش لي زاجون دو فواياج ما ديفلوباش مزيان في السيستيم. يعني فيكون عندهم بزاف ديال لي سونطرال دو ريزيرفاسيون يخدموا. تتبدا بعدا من الاساس ديالنا حنا شنو هو اللوجيسيال اللي تنخدموا به. دونك جوست هكا اوجوردي كاين جوج ديال الحالات، سوا تنخدموا بلوجيسيال تراديسيونيل سوا ما تنخدموش كاع بلي لوجيسيال. لي لوجيسيال تراديسيونيل هو داك اللي تتانستالي في البيسي ديالك وفيرمي، يعني الا بغيتي دير شي اكسيون ولا شي حاجه خاصك تمشي داك البيسي اللي تانستاليتي فيه داك اللوجيسيال وخاصك دير ديك لاكسيون. مثلا دير ريزيرفي طونوبيل، ما تكراش طونوبيل، كونطرا، خلاص تبقى داك اللوجيسيال فيرمي بينو وبينك وبينو، يعني ني با كونيكتي. سي زكريا فريمون هذا ماشي الموضوع ديال لي ديغا ولا لي ديبا. سميتو راه باين الموضوع دياش كاستراتيجي ممكن نجاوبك من بعد عليها. دونك كما قلت بالنسبه لي لوجيسيال اللي كانوا خدامين ودابا باقي تنشوفو تيكوميرساليزاو هما لي لوجيسيال العاديين ديال الفيزوال بازيك خدام، يعني فيرمي ان لوجيسيال فيرمي. وملي تكون ان لوجيسيال فيرمي ما تكونش خدام كونيكتي. ودابا ملي تنهضروا لي نوفيل تكنولوجي اللي ولاو خدامين هي لي لوجيسيال ديال الكومونيكاسيون ماشين تو ماشين، يعني ام تو ام. شنو هي الماشين تو ماشين؟ سافو دير انت خدام بواحد اللوجيسيال ديال لا جيستيون ديال لوكاسيون دو فواتور مكونيكتي ان اوتر لوجيسيال مثلا ديال ان اوتر فورنيسور ولا ان اوتر انترميديير معاك اللي توصلوا المعلومات. نعطيك دي زيكزومبل باش كومسا تفهموا. مثلا انا عندي لوجيسيال ديال لوكاسيون دو فواتور، بغيت مثلا نخدم مع لي مع لاسيرونس ديالنا مثلا ولا الكونترافونسيون اترافير اللوجيسيال ديالك. مثلا الا جاتك المخالفه ممكن تسيزيها عندك وتصيفط عليهم ديريكتومون في السيستيم ديالك، من السيستيم ديالك للسيستيم ديالهم، تولي كومونيكاسيون ام تو ام. مثلا ريباراسيون دو فييكول، طوموبيل ديالك بغيتي تصلحها تحطها في كراج مثلا اغري، تخدم في واحد اللوجي تحطها ديال داك الكراج اغري تدير ديك لي مان دوف في ديك الطوموبيل اللي غادي يداروا اوتوماتيكمون تيبانوا لك في اللوجيسيال ديالك. داكشي اللي دار تما السيد الاخر تيخدم باللوجيسيال ديالو تيسجلو اللي كونيكتي مع اللوجيسيال ديالك. هنا تنسميو ماشين تو ماشين، يعني ما تكونش ديك الانتراكسيون مثلا بحال مثلا خاص مثلا الا كان الكراجيست غيصلح مثلا الطوموبيل تعطيك فاكتور تقول شنو درت لي ريباراسيون، من بعد تجي داكشي تتسيزي دونك تولي هنا في لوجيسيال انفورماتيزي. دونك كاين الفرق ما بين لوجيسيال انفورماتيزي وكاين لوجيسيال ديجيتاليزي. ومين تنهضروا على الديجيتال يعني لا ترانسفورماسيون ديجيتال دي زاجون دو لوكاسيون دو فواتور ولا دي زونتربريز، حيت هذه هي اللي بدات في 2015 وكلشي تيهضر على ديجيتاليزاسيون. الناس كلهم كانوا غالطين تصحاب لهم الديجيتاليزاسيون هي دافوار ان سيت ويب وشويه ديال الفيسبوك ولا بروموسيون وراك فوزيت ديجيتال. لا سيدي، دونك هنا سي با دو ديجيتال. لو ديجيتال هو اللي شرحتو لك، يعني تولي عندك كومونيكاسيون ماشين تو ماشين. الا ما كانش عندك كومونيكاسيون ماشين تو ماشين ما تسويش ديجيتال. نعطيك مثال عاوتاني، مثلا سيبوزون ديك انترميديير ديال الريزيرفاسيون، نقولوا اون اجونس دو فواياج بغات تخدم معنا ولا بغات تخدم معاك، بغات تجيب ديك لي ريزيرفاسيون. كاين بزاف ديال لي ميثود. اول حاجه تستيلي جا عندها الكليان بغات دير ريزيرفاسيون، تهز التليفون بقى تعيط على لي زاجونس كاملين واش كاين الطوموبيل ديسپونيبل ولا ماشي ديسپونيبل، وبقى دوز بهاد الطريقه هادي باش دير لا ريزيرفاسيون. في هاد الحاله هادي ما غاديش يخدم معاك لاجون، تسيب تماره وخاصني نحط بزاف ديال الناس غادي يخدموا ونتسنى لا ريبونس والكليان ما يمكنش يتسنى دون با. اولا مثلا ان سونطرال دو ريزيرفاسيون اللي بغا يخدم معاك ما غاديش يبقى دابا، حيت قبل 2013
كان تيصيفط لك باغ ايميل، كان تيصيفط لك باغ ايميل لي ريزيرفاسيون، ابخي تتفاليدي ولا ما تتفاليديش. من بعد لي سون بحال رينتال كارز، بحال بوكين بحال اكسبيدا وكذا، اكسبيدا ولا لي جي دي اس، طلبوا ان شونجمون. لو شونجمون اللي تخدم به قال لك اسيدي حنا ما بقاش نخدموا، بقات تجينا لا ريزيرفاسيون ومن طيح ديك لا ريزيرفاسيون عاديك ساعه تسناو انك تاكسبتي ولا تريفوزي، هادشي ما بقيناش بغينا اون اوتر سوليسيون اللي تخدم. هي اللي ولات الخدمه ما بين لي زاجون دو فواياج، ما بين بحال رينتال كارز ولي سوسيتي ديال لوكاسيون دو فاتور ولي كومباني ايريان ولي زوتيل، ولات الخدمه ديالهم اترافير ام تو ام. دونك باش يخدموا ولا تيقولوا ولا تيطلبوا هاد لي سوسيتي ديال لي زانترميدي، ولا تيطلبوا من الشركه ديال لوكاسيون دو فاتور مثلا ان فيشي اكس ام ال. ان فيشي اكس ام ال تعطيه ليه، تتسمى ابي اي، تعطيها مثلا رينتال كارز وتتانتيغريها في السيت ويب ديالك، تتانتيغريها هي في السيت ويب ديالها، وتولي اللوجيسيال ديالك مكونيكتي مع اللوجيسيال ديالهم. في هاد الحاله هادي تيبقى يطيحوا لي ريزيرفاسيون اوتوماتيكمون، وديك الساعه ما تعرفوش واش ديسپون ديك لا فواتور ولا ني با ديسپونيبل. دونك هنا فين تتكون لا كومونيكاسيون ما بين لي دو سوسيتي، باش كومسا ما تيكونش هما ما تيتسناوش لا كونفيرماسيون، والكليان داك اللي تيدير لا ريزيرفاسيون ما تيتبقاش معذب، وتولي داكشي اوتوماتيزي. دونك شنو تتبقى انت خدام، راه عندك لوجيسيال تجري بها اللوكاسيون ديالك، ولي ريزيرفاسيون تيطيحوا لك بحال الشتا. هاد طريقه الخدمه ديال لي ملتي ناسيونال. بيان سور حنا ما عندناش لي ريزيرفاسيون، هذا هو المشكل اللي عندنا حنايا اون جينيرال ديال لي بتي لوار، ما عندهمش لي ريزيرفاسيون، ما عندهمش هاد لي سيستيم. دونك في هاد النقطه هادي غادي نديرو اونتر كيوما غادي نحلها. هنايا تنشوف مثلا عندنا لي زاجونس، لي زاجون دو فواياج، اون فيت لي زوتيل اون جينيرال، لي سوسيتي ديال لي زوبيرج عندهم لا مان باش يجيبوا لي ريزيرف، يديروا لانسكريبسيون في كاع لي ماركت بليس ديال العالم كامل، اير بي ان بي، تريفادو، بوكين، اكسيتيرا، تريب ادفيزور، كلهم تيتسجلوا فيهم باش يفتحوا عندهم لي ريزيرفاسيون. يعني واخا يكون فورمال ولا ماشي انفورمال، فورمال ولا انفورمال، مثلا عند بحال مثلا واحد الموظف عنده ابارتمون في اير بي ان بي، ممكن تسجل الابارتمون ديالك ويطيحوا عندك لي ريزيرفاسيون. تقدر تقول انت كنكري غير بيت ويطيحوا عندك لي ريزيرفاسيون. هذا باغمي لي سوج اللي كاينين. دونك هذا البوين هذا اللي تري امبورطون اللي تنهضروا عليه هنا، فين كاين المشكل. علاش؟ بالنسبه لي زوبيرج اون جينيرال عندهم لا مان يجيو يطيحوا عندهم لي ريزيرفاسيون. يعني اي واحد عنده اي تكون لاجع تكون عنده غير بيت يحطها في اير بي ان بي، القى ديك البيت يريزيرفي فيها. باغ كونطخ صحاب اللوكاسيون دو فاتور نون با لا مان دو فار سا، دو فير سا. علاش؟ وملي تنجي تنقلب في لي لوجيسيال كاينين بليزيور لوجيسيال، بليزيور سوليسيون ديستيني او زوتيل، بحال مثلا لي شانيل ماناجر. لي شانيل دو ماناجر شنو هي الخدمه ديالها؟ سي اون كالوندري سانكرونيزي. شنو سا في دير كوا كالوندري سانكرونيزي؟ هي عندك واحد الكالوندري اون جينيرال تسانكرونيزي كاع مع هاد لي ماركت بليس، يعني بوكين، تريب ادفيزور وكلشي. علاش؟ باش تسهلوا الخدمه ديالهم. عوض مثلا سيبوزو مثلا نقولوا حنا اوتيل ولا اوبيرج مسجل في واحد 50 سيت ويب مثلا ديال الريزيرفاسيون ديال شي بحال او بوكين هكذا. دونك كل نهار دونك لا بغا يدير بيكون كاين مثلا نقولوا اتراكتيف وكومبيتيتيف، خاصو كل نهار يدير الميزاجور في هاد 50 سيت ويب، بقى يدير فيهم ال 50 سيت ويب، بقى يدير فيهم الميزاجور. جات لا سوليسيون ديال الشانيل ماناجر. شنو دارت؟ دونك هاد لي شانيل ماناجر تيخدموا مع هاد لي سوسيتي ديال الماركت بليس. شنو خدمت لهم؟ الخدمه ديالهم هي تو سامبل فاسيلو لو طرافاي. تيجي مثلا مول لوتيل ولا مول لوبيرج، تمشي تدخل الشانل ماناجر ديالو وتدير ميزاجور وحده وتتسانكرونيزي كاع في هاد لي زوتيل، في هاد لي سيستيم كاملين. كاينين لي سيستيم اوتيا. دونك هنا بالنسبه لي سيستيم اوتيا ولا لوجيسيال العادي، يعني اللوجيسيال اللي تيتبعوا دابا في السوق عندنا في المغرب ديال اللوكاسيون، وتدير لهم بوم، وصحاب اللوكاسيون تيشجعوا فيهم وتسقوا عليهم باش يكملوا الخدمه ديالهم باش الاخرين يبيعوا. وهذا هو الحماق اللي تيخليك تبقى تفهم فين غادي. كما تنقول حمادي فين غادي، راه هنا خاصك تسول كيفاش ان لوجيسيال. حنا ملي تنهضروا على لوجيسيال، انا شوف لوجيسيال في الالفينات، هذوك اللوجيسيال فيرمين في الالفينات وفي التسعينات، مرحبا الف مرحبا، حيت هما ديك هي الوقيته، ديك هي ليفوليسيون. هذوك اللوجيسيال تسمى لوجيسيال انفورماتيك سيتو، ما عندهمش، ما تسماش لوجيسيال كونيكتي، ولا ما تسماش ان اجونس سانكرونيزي. علاش؟ بغا تخدم في لوجيسيال فيرمي صافي دو اشوك بحال خدمتي بقاو ستيلو عادي، يعني من طيح ديك لا ريزيرفاسيون كونفيرمي، ما محتاجش كاع تشري لوجيسيال. كاينين بزاف ديال لوجيسيال
كاين واس نهضروا على لي كونكورون ديالنا اللي تيخدموا بهم لي ملتي ناسيونال مثلا اللي معروف في المغرب، تيخدموا بواحد اللوجيسيال ديال اليونان سميتو ويل 6. ويل 6 خاصك تكون ديجا بيان سور تكون عندك دي كونفونسيون مع لي ملتي ناسيونال مع لي سونترال دو ريزيرفاسيون. اون فوا تكون عندك لي كونفونسيون مع لي سونترال دو ريزيرفاسيون، تجي تاخذ هذا اللوجيسيال هذا اوتوماتيكمون شنو تعطيك هما على مان ديالياش باش تسانكروني تعطيك واحد هذا اللوجيسيال تخدم جيستيون ديال اللوكاسيون، تعطيك واحد الفيشي سميتو ليكس لو فيشي سميتو ابي لو فيشي يعني فيشي اكس ام ال يعني لابي اكس ام ال تعطيه الاورينتال كار تانتيغري عندها في السيت ويب وتبقى يطيحوا عندك لي ريزيرفاسيون. غير هو هذا اللوجيسيال هذا لا فالور لامبورطون وقت تيكون غونطابل هي مين تكون مسجل في لي سونطرال دو ريزيرفاسيون، هذا عاد تيولي غونطابل بيان سور حيت هذا هو خدمتهم. عندهم لوجيسيال خاصك تكون مسجل لي سونطرال دو ريزيرفاسيون باش تولي غونطابل. هو غالي شويه، تيبدا بشي 20 مليون لا يا ربي 25 مليون باغ اجونس. عندك اجونس وحده 25 مليون بلس لي كوميسيون كل عام 25 مليون في العام، وكل عام تتخلص عليه تاخذوا معاك لي كوميسيون كل عام تتخلص ديك 25 مليون. دونك باش تعرف هذا غالي، ولكن غالي حيت تيعطيك لا مان باش تسجل في سونطرال دو ريزيرفاسيون وهما فارضين عليك تخدم بهم، تخدم بحال هاد تكون ديك لوجيسيال هكا. بالنسبه لهاد لي لوجيسيال شنو السميه ديالهم في المارشي؟ حيت كاين لوجيسيال بازيك اللي معروفين هنايا بزاف، كاينين العرام الناس ديال 1000 درهم 2000 درهم عطاهم العرام، ولوجيسيال بحال هذا تيتسموا دي زوتيا او تي ا، وهذا تتكون تما تيرد لك اون اجونس كونيكتي. لاجونس كونيكتي ديالك باش يجوك لي ريزيرفاسيون اوتوماتيكمون من لي سونطرال دو ريزيرفاسيون ديال العالم كامل. ممكن تسجل في لي جي دي اس بحال امادوس وتطلبوا منك هذا اللوجيسيال هذا باش تكون يجوك لي ريزيرفاسيون. غير هو كما قلنا راه غالي بزاف بالنسبه لاجونس لوكال مولات 10 طوموبيلات ولا 15 طوموبيل ولا 5 طوموبيل ولا حتى 50 طوموبيل حتى 100 طوموبيل، راه غالي عليها بزاف باش تهضر الانفستيسمون في هذا اللوجيسيال. دونك نجيو لمرحله كما قلنا فاش بقات لينا دابا المرحله الثالثه هي ليكسبليكاسيون ديال شنو هو علاش يعني من 2015 شنو هي لا ديجيتاليزاسيون. كلشي دابا دابا بقات لنا هاد النقطه الاخرانيه باش نساليو هي لا ديجيتاليزاسيون ديال كلشي تيهضر كما قلنا تيهضروا على الديجيتاليزاسيون. لا ديجيتاليزاسيون ديجا كلشي تيقول هاد العام هذا مع كورونا يفو ديجا ديجيتاليزي يفو غوتور على الانترنت غوتور على الانترنت. صديقي ديجيتال نتهضروا ديجيتال ماركتينغ ولا ديجيتال راه سي با افوار جوست ان سيت ويب يكون زوين راه فوزيت ديجيتاليزي، ولا تكون عندك شي دير فيسبوك شي مره تبارطاجي في فيسبوك فوزيت ديجيتاليزي، ولا تحط واحد البيدجي صغير في فيسبوك فوزيت ديجيتاليزي. سا سابيل با ديجيتال. لا ديجيتال سي اون كونيكسيون ام تو ام كاينه لوتوماتيزم داخله فيها لوتوماتيزاسيون داخله فيها الانتيليجنس ارتيفيسيال داخله فيها دي سيستيم. هذا لي لوجيسيال. كاينه لا بارتي الثانيه اللي مهمه بزاف هو العقل ديال بنادم. واش لا بيرسون اكسبت لا ديجيتاليزاسيون او لا؟ حيت عندك لي سوليسيون واخا يكون عندك العرام ديال لي سوليسيون كيف ما بغيتي، راه الا ما كنتيش انت فوز اكسبتي لا ديجيتاليزاسيون اي لو شونجمون راه عمرك ما غاديفلوبا. واخا يحطوك مع شنو راه شحال من واحد تمشي عندو للبيرو، كاين من البيرو تمشي عندو للبيرو تلقى عنده كلشي، ولكن داك البيسي عمرو ما شعلو ما محتاجوش ما تيخدمش بيه. فهمتي؟ دونك باغمي لي بوين لي بلوز امبورطون هنايا. دونك في الخدمه الا بغيتي كما تنقولوا بغيتي ديفلوبي لو سيكتور يعني ديفلوبي لوكاسيون دو فاتور ودابا هو الموضوع ديالنا il faut d'abord changer votre agence une agence agence de location de voiture traditionnelle à une agence de location de voiture digitalisée. يعني il faut automatiser avoir des connexions partout من كما تنقولوا من من لامون لافال، يعني من البلايص اللي تدير لا ريباراسيون دو فاتور تكون داكشي عندك مسجلين باش تعرف لو سويفي ديالك، ولافال باش تعرف تكون كونيكتي في لي سونطرال دو ريزيرفاسيون اللي يقدروا هما يجيبوك لي يجيبوا لك لي ريزيرفاسيون يحسنوا الشيفر دافير ديالك. دونك باش نرجع لا سوليسيون اللي حنا تدايرينها هي ديال لو بروجي جي ال بوكين. جي ال بوكين عاطين ديجا في ان سيستيم ديال لي سيتما ان سيستيم دو ان لوجيسيال دو جيستيون ديال لوكاسيون دو فاتور. هاد اللوجيسيال دو لوكاسيون دو فاتور اللي عاطينو حنايا فيه الفيشي اكس ام ال بيان سور، فيه ممكن تنعطيو فيه كاين فيه ان سونطرال دو ريزيرفاسيون ديالو. ولوبجيكتيف ديالنا هو كرياسيون دان غروبمون دو لوكاسيون دو فاتور. علاش؟
لو مارشي دو لوكاسيون دو فواتور ديجا في هاد الاونه كان من ديما محتكر من لي بارمي من لي ميلتي ناسيونال، وباقي محتكر من لي ميلتي ناسيونال. الميلتي ناسيونال كيما تهضروا هارت دارت فايت، وي دارت فايت، ولكن في امريكان وكندا في لي زوتر بيي راه ما دايراش فايت، يعني غير باش كومسا نكونوا عارفين شنو تيتسنى. دونك هنا جات للمغرب راه ما كاينش فايت، راه هبطات للمارشي لوكال، وخير دليل بانها دايره لا كونفونسيون ديالها مع لو ان سي اف. يعني فوا غادي يحيد الحجر الصحي راه غادي تسمع واحد القنبله غادي تفرقع على في وجود ديال لي بتيت اجون دو لوكاسيون دو فواتور، هي لا كونكورونس ديال لي ملتي ناسيونال ولي سوسيتي الكبار اللي كاينين في المطار. وهذا موضوع اللي خاص الواحد يعرفو شنو تيتسنى من هنا لقدام. دونك بالنسبه لي زاجون دو لوكاسيون دو فواتور اللي كاين دابا حاليا هنا في المغرب، لا سوليسيون اللي باش نقول لك خاصك تسجل في سونطرال دو ريزيرفاسيون، يعني لي ماركت بليس، هذه هي لا سوليسيون اللي عندك. لما تسجلش في لي ماركت بليس راه ما كاينش سوليسيون. نقول لك دير السيت ويب ديالك غتضحك عليك، حيت كاينين غروند كونكورونس في لي مو كلي ديال لوكاسيون دو فواتور في المغرب كامل. يعني باش تانفيستي عندك 10 ولا 15 ولا 20 طوموبيل، فوزالي فار ان انفستيسمون على على السيت ويب ديالك، لا ما خداماش. دونك هنا تجي لا سوليسيون ديال الجروبمون. علاش لا سوليسيون ديال الجروب ما عييت من زعما تنقول نفكر نلقى دوطخ سوليسيون من غير هاد لا سوليسيون باش ما نكون تسماش ندير تنوبوزي واحد الفكره على الناس لي لوور دو فواتور. مي جيسي دو جوست دو ميتر اون تيت يا با دوطخ سوليسيون. ماشي نضرش لا سوليسيون ديال دابا راه كاينه كورونا كاينه، لاكتيفيتي ما تبدا من تقريبا ما نحسوا بها تبدا تنتعش من حتى شهر 4 ولا شهر 5 العام الجاي. دونك الواحد خاصو يعرف، مي خاصو كما تنقول اون استراتيجي دونتربريز ما تتبناش ما بين الليله وضحاها، خاصها تبدا من دابا على من هنا لقدام. ما تسناش حتى من هنا شهر 5 ولا شهر 6 عاد دير شويه ديال لا بوبليسيتي وشويه ديال لا بروموسيون فيسبوك باش تما راك تدير الاشهار، داكشي راه ما خدامش. دونك نكونوا واضحين، بغينا نخدموا في اللوكاسيون دو فاتور تيتسنانا ان ترافاي من دابا من اليوم باش كومسا نبداو. دونك حنا اوطونكو جي ال موجودين ديجا اون بلاتفورم ميم سيستيم اللي كاين عند لي ملتي ناسيونال راه عندنا. لا سوليسيون سي دو فير ان جروبمون ناسيونال دو لوكاسيون دو فواتور اللي يكون مجموعه فيه 450 اجونس دو لوكاسيون دو فواتور في المغرب كامل، يعني 45 اجونس تقريبا 30 اجونس تقريبا في كل ريجيون، يعني تجينا ما بين 5 ديال لي زاجونس في كل مدينه. دونك هذا الواحد اللي خاصو يكون عارف شنو تيتسناه. كاين ثاني حاجه، أه أه الثاني حاجه هي بان لي زاجون دو لوكاسيون دو فاتور يكونوا داخلين معنا، بيان سور خاصو يخدموا بلو سيستيم دو جيستيون كامل باش كومسا تكون لانفورماسيون فياب. ثالث حاجه باننا ما غنديروش كما قلت سي ان بلاتفورم دو سيستيم ديستيني لي ريزيرفاسيون، يعني ما غنديروش ان سونترال دو ريزيرفاسيون واحد، مي لوبجيكتيف دو فير بليزيور سونترال دو ريزيرفاسيون. الله يجعل نكون عندنا 1000 2000 ماشي مشكل، خاصنا نخدموا عليهم ونجيبوهم، حيت كاين لي زاجون دو فواياج اليوم تيقلبوا على لي سوليسيون باش يقدروا غير تما يخدموا الشيفر دافير ديالهم. غدا غادي نحطهم نديرو كونفونسيون مع مثلا اون فيديراسيون ولا شي حاجه ونجيبوا لي ريزيرفاسيون معاهم باش كومسا نعطيوهم تما دي سيت ويب ولا سونطرال موتور دو ريشيرش اللي بقى يدير لي ريزيرفاسيون عندنا. هضر بالعربيه اخويا، واخا اخويا طاهر راه زعما تنضرب الدارجه. دونك دونك كاين هاد لو بوين هذا اللي نبقى نجيبو منهم لي ريزيرفاسيون. كاين نوتر بوين فاش بقات هي دو فير اون مارك ناسيونال باش نقدروا نديروا لا كونكورونس لي ملتي ناسيونال. انا حاولت في هاد اللايف نطريطي كاع لي سوجي كاملين اللي اون فيت اللي كانوا الواحد يكون خاصو عارفهم يعني في هاد الوقيته هادي. نحاولوا ان شاء الله نكملوها. الناس راه عندهم النيميرو التليفون ديال اللي بغا يصوني عليا راه ديجا كاين. لي زاجون دو لوكاسيون دو فواتور اللي انتريسي بغا يدخل معنا الجروبمون مرحبا والف مرحبا، ديجا واجدين. واللي خصاتكم شي حاجه حنا موجودين ان شاء الله باذن الله. السلام عليكم.